اكو مثل عندنا يقول اللي ما يعرف قيمة الصقر يشويه. هذا الصقر مال الجوية، 9 بطولات جاب للجويه، يعني ما اعرف شلون فرطوا بيه وما خلوه هو بالادارة. 9 بطولات، 6 اسيوية انا وياه، هن ينقسمن 3، 3 غرب اسيا و3 كاس اسيا، واخذ لهم دوري وكاس واخذ لهم بطوله العالم العسكرية. بعد تاخذ البطولة؟ دوري 3 كاس. بعد تاخذ دوري بعد خلاص؟ الحمد لله، ان شاء الله الجايات افضل. هذا وليد الزيدي ملك شغله، عرق بدريس ما عرق بدريس، رجال عقله يشتغل number 1. موفقين. استاذ وليد مثل ما ذكرت ماركة مع الجوية، حققت له القاب، وضع القوة الجوية اليوم انحلت الهيئة الادارية. نعم، واني مثل ما يقولون مستعد اخدم نادي القوة الجوية في اي ظروف وفي اي مكان، وبدون ما اكون عندي اي منصب انا مستعد لخدمة النادي. اما هم خياراتهم يختاروننا او ما يختارون شيء عايد لهم. هذا صار تواصل وياك مبدئي، اتصلوا بيك، تواصلوا معك؟ ابدا ماكو اي تواصل لا لحظة. يعني من قبل الاولمبية ماكو اي تواصل؟ ولا من وزارة الدفاع العراقية ماكو. منهجك بعد المؤقتة ممكن في الانتخابات القادمة راح ترشح؟ اكيد، اذا شفت نفسي في الانتخابات الدائميه استطيع ان اتجانس مع التوليفه المرشحه واقدر اخدم نادي القوة الجوية ارشح، واذا شفت نفسي ما اقدر اقدم خدمة لنادي القوة الجوية احافظ على اسمي وتاريخي. اخيرا الحل تشوفه قرار صحيح كان؟ والله اللي وصلوا عليه اكيد صحيح القرار، لان هاي الهيئة الادارية هم اخواننا، لكن وصلوا الى مرحلة ما يستطيعون يقدمون خدمة لنادي القوة الجوية ولا يقدرون يضيفون شيء حتى يطورون من وضع النادي.